انا الشيخ عداي الغريري وزع جكليت في بداية محرم الحرام. ترى معلومة للي ما يدري، الإمام الحسين عليه السلام راح شهيد، والشهيد حي عند الله، ما ينحزن على الشهيد، بدليل أن سورة يوسف عليه السلام نزلت على النبي كي ينهي حزنه على الحمزة، لأن النبي حزن حزن مو طبيعي على موت الحمزة، فنزلت سورة يوسف كتصبير له أنه شخص راح في سبيله ما ينحزن عليه. وبعدها النبي عن الله سبحانه وتعالى قال أن الحزن على الميت 3 أيام، يعني الرجال ما غلطان. وبعدين هو كله بثواب البيت يوصل الچكليت، القيمة، التمن، الرقي، الحلويات، كله. بعد ليش هسه اغلبيتنا يسوي حنا ايام القاسم هم چكليت، مع العلم القاسم استشهد، انقتل.